أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم فسواها ولا يخاف عقباها. प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक फुल फॉर पहुंचती रहे।